السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف نتحدث عن أصعب قصيدة وأصعب أبيات شعرية وأصعب بيت شعري. لذلك إن كنت تريد أن تعلم ما هي أصعب قصيدة وما أصعب أبيات شعرية وأصعب بيت، كن معنا إلى ما بعد الانترو. أما الآن سوف نتحدث عن أصعب قصيدة، ثم سوف نتحدث عن باقي المواضيع وهي أصعب أبيات شعرية وأصعب بيت شعري. لذلك دعوني أقرأها ومن ثم سوف أقول لكم قصتها. صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقل، وأنت يا سيد لي وسيدي ومولدي، فكم تيمني وزين عقيقلي، قد تفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 لا, لا وقد غدا مهرولي، والخود ما لا اضطرب من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي ولي يا ويلني، قلت لا تولولي وبين الولولي، قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالعسالل، تممتها بأنف أزكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن دنلي، والطبل طب طب طبلي، طب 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 طبلي، والسقف سقسق سقلي، ورقص قد طابلي، شوى شوى وشاهج على ورق سفرجلي، وغرد القمر يصيح مللا في مللي، ولو تراني راكبا على حمار نهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل، والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل، والكل كعكع كعكع خلفي ومن حويللي، لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدم لي، أجر فيها ماشيا مبغددا للدجل، أنا الأديب للمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل، قل في مطلعها صوت صفير البلبل. وبعد أن قرأت لكم القصيدة الآن سوف أبدأ لكم بقصتها، سوف أعطيكم إياها بشكل مختصر للغاية. لذلك دعونا نبدأ. في العصر العباسي وطبعا في عصر أبي جعفر المنصور أقام مسابقة لشعار، وشروطها أن تؤلف قصيدة منك ولم تسرق، وأيضا جائزتها كانت وزن ما كتبت عليه ذهبا. كان أبي جعفر المنصور يحفظ من مرة واحدة، ولديه غلام يحفظ من مرتين، ولديه أيضا جارية تحفظ من 3 مرات. كان عندما يأتي الشعار لإلقاء قصائدهم كان يأتون فيحفظ مطلعها أبي جعفر المنصور وغلامه وجاريته، فكان الشعار يخرجون مستغربون كيف يعرف مطلعها وكيف هي لذلك الشاعر، فسمع بالخبر الأصمعي. نظم الأصمعي قصيدة صوت صفير البلبل فأبدع فيها، فلم يستطع أن يحفظها أبي جعفر المنصور ولا جاريته ولا أيضا غلامه، فكانت صعبة للغاية. فقال الأصمعي لأبي جعفر المنصور أنت على رهانك؟ قال نعم. وقال له في ماذا كتبت؟ فدخل غلامين حاملين حجرا كبيرا، فقال له أبي جعفر المنصور لقد كتبت في حجر هذا لن يكفي حتى أموال المملكة له. فقال له لا تعطني إياه، لن أرضى أبدا بإفلاس المملكة، لذلك أعطي الشعار حقهم فقط. فتعهد بذلك أبي جعفر المنصور، وبذلك انتهت الآن انتهينا من قول قصيدة صوت صفير البلبل وأيضا قصتها. لذلك فلننتقل لأصعب أبيات
والبعض يقول أصعب أبيات ستكون ماذا؟ سوف أقولها لكم الآن. هي أبيات من قصيدتي لمن طل العظيم امرؤ القيس، والذي تغزل فيها بسلمة، فقال في مطلعها: لها مقلة لو أنها نظرت بها إلى راهب قد صام لله وابتهل، ولا رب يوم قد لهوت بذلها إذا ما أبوها ليلة غاب أم غفل. قالت لأتراب لها قد رميت، فكيف به إن مات أو كيف يحتبل. وإلى التكملة إلى الأبيات التي نقصدها والتي الآن سوف أقرأها، فلتستمع. فهيه وهيه ثم هيه وهي وهي منلي من الدنيا من الناس بالجمل. ألا لا لا إلا يا لا إلا بالثن، ولا لا لا إلا لآلاء من رحل. فكم كم وكم كم ثم كم كم وكم وكم قطعة الفيافها والمهامي لم أمل. وكاف وكف كاف وكف بكفها، وكاف كفوف الوتق من كفها انهمل. فلو لو ولو لو ثم لو لو ولو ولو تنادى رسل كنت أول من وصل. وعن عن وعن عن ثم عن عن وعن وعن سائل عنها كل من سار وارتحل. وفي وفي ثم في وفي وجنتي سلمى أقبل لم أمل. وسلسل وسلسل ثم سلسل وسل دار سلمى والربوع فكم أسل. وشنصل ثم شنصل عشنصل على حاجبي سلمى يزين مع الموق. القصيدة ليست كاملة، فهناك أبيات قبل هذه الأبيات وبعدها أيضا، فأتيت بالأبيات المهمة والصعبة. لذلك إن كنتم تريدون أن آتي بها كاملة في مقطع الشورتس فقولوا لي في التعليقات عن هذا الشيء. والآن سوف أقول لكم أصعب بيت والذي قاله المتنبي، وهو في أحد المجالس، وهو للتحدي فقط. لذلك سوف أعطيكم 5 أبيات وسوف أشدد لكم عند البيت. سوف أقول لكم تحذيرا قبل أن هذا البيت لتركزوا. هيا بي. متى تسر قوم من تهوى زيارتها ليتحفوك بغير البيض والأسل. والهجر أقتل لي مما أراقبه، أنا الغريق فما خوفي من البلل. ما كان نومي إلا بعد معرفتي بأن رأيك لا يؤتى من الزلل. أقل أن اللقطة أحمل علي سلاي، زد هالشبشة تفضل أدني سرصلي. لعل عتبك محمود عواقبه، لربما صحت الأجسام بالعلل. بعد أن قرأتها لكم وأعتقد أنني لم أبدع كثيرا فيها، سوف أعطيكم الآن قصتها. كان تحدي بين المتنبي والأمير على أن يكتب ما لا يستطيع حفظه، أي الأمير أو أحد من المجلس، وجازته أن يأخذ ما كتب عليه ذهبا. فجاء المتنبي بهذه الأبيات واعتز بها، فلم يستطع أحدا أن يفهم البيت الذي قلت لكم به أقل أن الأقطع. فبعد هذا كله ذهبوا إلى البيت التالي، ثم قالوا هذا بالفارسية، فقال لهم لا، ففسرها لهم فقال أقل أن الأقطع هذه أفعال أمر. أقل أن الأقطع احمل علي سل عد، زد هالشبشة تفضل أدني سر صلي. عرفوا أن هذا يفعل أمر. وبعد أن فهم الأمير قال له في ماذا كتب؟ قال ليس لدي قرطاس. فقال له إذا ماذا أفعل؟ قال له أعطني ملء رأسي أو وزن رأسي أو وزن جسمي ذهبا. قال اتفقنا على أن تكتب. قال فادخلا يا غلامين. فدخلا ولديهما حجر كبير جدا. فقال لم يكن لدي قرطاس فكتبتها في الحجر. فأعطاه الأمير كل حقوقه.
بعد هذا كله قرأت لكم قصيدة صوت صفير البلبلي، وجئت لكم بقصتها ومن الذي ألفها، وأيضا أبيات امرؤ القيس فهيه، وأيضا 5 أبيات للمتنبي وقصتها أيضا. فهنالك أقول لك إذا أعجبك المقطع أعطني لايك أو إعجاب، وإذا أحببت محتوى القناة اشترك بالقناة وانشر المقطع لمن تحس أنه سوف يستفيد من هذه المواضيع. لذلك دمتم بأمان إلى المقطع القادم إن شاء الله.